سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. أيها الطلاب الأعزة الكرام، أيها الحضور الميمون، أبدي إعجابي بعقدكم هذه الحفلة الطيبة المباركة إن شاء الله على موضوع حساس بشعور مرهف وألم محرق عن قضية سوريا وأزمة الشام والمسلمين في العالم. إن القضايا كثيرة والأزمات متنوعة والمشاكل للأمة مترامية الأطراف متعددة الجوانب والنواحي، كأن شمس النحس سطعت على الأمة الإسلامية من شرقها إلى غربها، من شمالها إلى جنوبها. الأمة في انحطاط، والأمة في انهيار، والأمة في ضعف وتضعضع، والأمة في فساد ودمار وهلاك وفتن وملاحم. الأمة التي أخرجت للناس لتدعو جميع الناس إلى الله بدأت تدعى إلى كل شيء إلا الله، وهي تلبي بكل شيء إلا بنداء الله، وهي تقوم بكل مهمة إلا بالمهمة التي بعثت لأجلها، فألم بها ما ألم ويلم بها ما يلم، والعياذ بالله. موضوعكم عن قضية سوريا وأزمة سوريا. هذه الحفلة أصلاً لخطاباتكم ولمساهماتكم الكتابية والخطابية لتسليط الضوء على هذا الموضوع وإبراز حبكم بإخوانكم المستضعفين وشعوركم وإحساسكم بما يلم بالأمة الإسلامية في الأرض كلها. ولكن دعيت أنا ونوديت لأبين لكم بعض الحقائق عن هذه الأرض ولأكشف أمامكم بعض الخفايا من هذه القضية. فأنا أرجو أنكم تسمعون كلامي كشيء يتعلق بإيمانكم وعقيدتكم وعلمكم وتربيتكم ومستقبلكم ومستقبل الأمة جمعاء. إن أرض الشام لا نسميها سوريا وهي اسم حديث. إن الشام، بلاد الشام التي هي بلاد كانت تحتوي على سوريا وعلى فلسطين وعلى الأردن وعلى لبنان، كانت دولة واحدة، دولة إسلامية. النبي صلى الله عليه وسلم بشر بها ببشارات عديدة ودعا الصحابة إليها في زمن الفتن، وأخبرنا عن ظهور البركات من هذه الأرض في الزمن الأخير. إن هذه المنطقة الأرضية ترتبط بآخر الزمان ارتباطا وثيقا، ويناسبني أن أقول إن الله سبحانه وتعالى سوف يظهر قيامة الدنيا قبل قيامة الآخرة على هذه الأرض. إن هذه الأرض تعد لتهيئ وتعبد الطريق إلى قيامة الآخرة. إن النبي صلى الله عليه وسلم ذكر البركة في هذه الأرض، والقرآن جاء بالبركة لهذه
هذه الأرض وما حولها، لفلسطين، للمسجد الأقصى وما حولها، فلسطين والشام ولبنان والأردن وهي أرض الشام. إنها الشام التي رأت على متنها وعلى ظهرها الأنبياء الكثيرين والعلماء الأفذاذ والصحابة الكرام والأولياء، أولياء الله سبحانه وتعالى، وكثيرا من العلماء المؤرخين والمفسرين والفقهاء العظماء الكرام الأعلام الذين نشأوا وولدوا وترعرعوا وقضوا أعمارهم في هذه الأرض. إنها أرض الأنبياء والصلحاء والأتقياء والأولياء، وإنها أرض المحشر والمنشر، وإنها أرض تقع فيها الملحمة الكبرى، وإنها أرض ينزل فيها عيسى عليه الصلاة والسلام، وإنها أرض تجتمع فيها الجيوش الإسلامية من قطاع الأرض كلها تحت راية الإمام المهدي عليه الصلاة والسلام. إنها أرض تخرج النار من حضرموت ومن قبل حضرموت وتجمع الناس جميعا من جنوب جزيرة العرب إلى شمال جزيرة العرب بالشرق. إنها أرض تجتمع فيها الفئات المسلمة كلها وتجتمع فيها الجيوش الرومية، لأن الملحمة الكبرى الأخيرة سوف تقع بين الجيوش المسلمة وبين الروم كما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم عن ذلك. والأمارات ظاهرة والأرض مستعدة والظواهر حاصلة والأسباب متاحة. الروم عبارة عن أوروبا، فإن الحروب الصليبية حينما ابتدأت فإنها كانت تمهيدا للقوتين المتنافستين العالميتين اللتين سوف تبقيان إلى يوم القيامة، القوة الإسلامية والقوة الصليبية المسيحية النصرانية الأوروبية الغربية. إن هذا التنافس والصراع لا يزال قائما، وإن طمست معالم الصراع العسكري الظاهر في فترات مختلفة من التاريخ، ولكنها لا تزال موجودة، ورماد هذه الحروب لا يزال جياشا مسعرا، وسوف تنتقل إلى جزوة ثم إلى النار محرقة مسعرة، وهي لا تزال في الطريق نحوها. إن الأحوال والأوضاع راهنة في أرض الشام كما هي معلومة لديكم. إنها أحوال مؤسفة مخزية للأمة الإسلامية من جميع النواحي، الأخلاق والاقتصاد والسياسة والمدنية والحضارة. الأمة الشامية، الأمة المسلمة في الشام، إنها في مواجهة أخطر مصيبة وقعت على العالم الإسلامي في الآونة الأخيرة من القرون. إنها في الحقيقة تجديد للحروب الصليبية الجديدة كما عبر عنها المؤرخون والكتاب الأوروبيون الروسيون والأمريكيون. وإن السيناريو الموجود الحالي لهذه الأرض إنه غريب معقد غامض، قلما يصل نظر الباحث إليه، وقل أولئك الناس الذين عرفوا الحقائق وراء الظواهر، الذين وصلوا إلى مكامن الأشياء وخبايا الأمور من سواتر وحجب الأشياء، لأن الحجب عديدة وخطيرة وعجيبة وغريبة، وينخدع بها المنخدعون حتى العلماء والمفكرون. إن السيناريو غريب. أمريكا، روسيا، إيران، السعودية، الدول العربية كلها دخلت في هذه الأرض. إن الربيع العربي الذي قام على أنقاض أوضاع اقتصادية وأحوال سياسية منحلة متخلقلة وقلقة في البلدان الإسلامية التي بدأت من بلاد تونس ووصلت إلى ليبيا وإلى مصر وإلى اليمن وإلى الشام في 11
بعد 2000 ولا يزال مستمرا في بلاد الشام، غير أن هذه الانتفاضة وهذه الثورة التي قامت في تلك البلدان إنها انتفت وانتحرت وتخلفت، وإنها لم تبقى اليوم مؤثرة سياسية عملية في سياسة هذه الدول، ولكن بلاد الشام لا تزال تناهض ولا تزال تقابل وتواجه هذه الأزمات التي حدثت نتيجة لهذه الثورات. ولكن لماذا لم تنحل عقدة سوريا وانحلت عقد جميع الدول؟ لماذا بيعت أرض مصر بسيسي باتحاد إسرائيل؟ لماذا انتقلت الحكومة للإخوان المسلمين في تونس إلى الآخرين، إلى العلمانيين؟ كيف انتقلت الحكومة الإخوانية في ليبيا إلى حفتر الظالم الملحد؟ كيف انتقلت الحكومة اليمنية من الأيدي الظالمة إلى الأيدي العلمانية ولم تأتي فترة للقوة المسلمة؟ ولا تزال الحرب مستمرة فيها. ولماذا تقع في سوريا ما تقع من الأزمات والنكبات والمصائب والكوارث والنوازل من السماء ومن الأرض، من اليمين ومن اليسار؟ إن لها تاريخ، إن لها أضرار، إن لها حقائق لابد من معرفتها. هناك أفكار ونظريات. بعض يرى أن هناك صراع بين روسيا وأمريكا في بلاد الشام، لأن روسيا تريد أن تؤسس دولتها في الشرق الأوسط أو تربط صلتها بالشرق الأوسط، ولا تزال أمريكا تسيطر على بلدان العالم الإسلامي والعالم العربي وخاصة الشرق الأوسط لاستيلائها على جميع منابع القوة ومنابع الاقتصاد وموارد الخير في البلاد الإسلامية كلها. هذا الصراع بين القوتين العالميتين، بين الإمبراطوريتين العظيمتين، أو هناك صراع بين إيران والسعودية، أو هناك صراع بين السنة والشيعة. نعم، إن هذه الأنواع المختلفة للصراع بين القوتين العالميتين وبين القوتين من المسلمين الذين يعدون من المسلمين، بين السنة والشيعة أو بين أمريكا وروسيا، من الذي أحدث كل ذلك؟ ومن الذي يستفيد بكل ذلك؟ لو دققت النظر ومعنت النظر، وأنا أقول هذا على أساس متابعتي للأخبار الحديثة للأزمات السورية منذ بداية الثورة إلى الآن، ومنذ العلاقات بين القوات العالمية والقوات العسكرية، بين الشيعة وبين السنة وبين السعودية وبين الإمارات وبين إيران وبين لبنان وبين حزب الله وبين الميليشيات وبين الشبيحات وبين الطوائف العرقية المذهبية للشيعة والسنة، وبين المعارضة وبين الحكومة، بين النظام وبين الممانعة والمعارضة، بين روسيا وبين أمريكا. هذه في الحقيقة سيناريو غريب جدا، معقد غامض، لا يصل نظر الإنسان إلى عمق الحقائق. ماذا يجري وراء السطور؟ ماذا يجري تحت الطاولات؟ ماذا يتم من المعاهدات ومن والعهود بين الدول وبين البلدان وبين القوات؟ أنا ألخص لكم الحقائق وأكشف لكم الأمور حتى تطلعوا إلى الحقائق الأساسية إن شاء الله، ولا أدعي أني وصلت إلى النتيجة النهائية في القضية، لأن القضية غامضة إلى حد عجيب. إن التحالف
الروسي والأمريكي قائم سريا في أرض سوريا. لماذا أقيم هذا التحالف؟ ولماذا وقع هذا التحالف؟ من الذي يدير هذا التحالف؟ ومن الذي يدير وراء ذلك من المناوشات بين الدول؟ إنها إسرائيل، بحرف واحد إنها إسرائيل. أمريكا تعمل لصالح إسرائيل، روسيا تعمل لصالح إسرائيل. روسيا التي قامت ضد أمريكا، ولا شك أن الصراع الحقيقي وقع بين القوة العالمية الحديثة اليوم أمريكا وبين القوة العالمية الماضية الاتحاد السوفيتي. إن هذا الصراع على أرض أفغانستان كان صراعا حقيقيا وقع، ولا شك في ذلك، لأن أمريكا دعمت القوات التي كانت تعارض الدولة الروسية والاتحاد السوفيتي بقوات غالبة قوية، حتى تمكن الأفغانيون والمسلمون في أفغان الغلبة على الاتحاد السوفيتي. ولكن لا يقع ذلك في أرض سوريا غير أن الظاهر هذا، غير أن الإعلام يخبر عن ذلك، غير أن الأخبار العالمية التي تظهر على الشاشات الإعلامية تقول ذلك، غير أن الممثلين من قبل الدولتين يقولون هذا القول، أن هناك صراع بين لأمريكا تأييد للمعارضة ولروسيا تأييد للنظام. ولكن الحقيقة أن كلهم في هذا الحمام مجردون من الثياب. إنهم ظلمة فسقة كفرة، الكفر ملة واحدة. قال عليه الصلاة والسلام: إن الاتفاق الذي نسميه اتفاق كيري لافروف، اتفاق وزير الخارجية الأمريكي مع وزير الخارجية الروسي الذي تم وعقد تحت الطاولة، إنه اتفاق خطير، والهدنة التي تحصل من قبلهما لبعض الأحوال إنما هي لصالح الدولتين أو لتغيير السيناريوهات في هذه الدولة لمصلحة إسرائيلية محضة. إن هذه السيناريوهات التي تتغير وتتبدل من قبلهما إنما هي لصالح إسرائيل. وأنا أقول إن هذا الاتفاق إنما هو أخطر من اتفاق السايس-بيكو. لعلكم تعرفون هذه الاتفاقات وهذا التاريخ للاستعمار وبعد الاستعمار للصهيونية والماسونية، وهذا موضوع غامض وموضوع طويل الذيل لا يمكن جمع أطرافه في هذه المناسبة القليلة، في هذه الخطبة المختصرة. ولكن أقول لكم إن ما يحدث في أرض الشام إنما هو التمهيد لحالتين: إما حالة غلبة الإسلام، وإما حالة غلبة العلمانية في البلدان الإسلامية، وتقسيم الدول العربية مرة جديدة تقسيما حديثا، حيث لا تبقى الحدود والثغور للشام ولا للبنان ولا لمصر ولا لسوريا ولا للسعودية ولا لقطر ولا لفلان وفلان من البلدان. لا تبقى هذه الحدود والثغور الموجودة كما رسمها وخطها معاهدة سايس-بيكو لتقسيم هذه البلدان إلى حدود وجغرافية مختلفة، حيث تكون هناك بلدان على أساس المذاهب والسبيل نحو ذلك من قبلهم، البلدان على أساس المذهب الشيعي، على أساس المذهب السني، على أساس الكردي، على أساس التركي، على أساس العربي، على أساس الفارسي، على أساس العجمي. هذا التقسيم قد عرض في الخرائط، وهذه الخرائط موجودة عند حكام العرب، فكيف بحكام الغرب؟ هذه الخرائط موجودة معدة
وكل مساعد لذلك مع القوات الكبرى والاتفاقات والمعاهدات تم عقدها بلا خلاف ولا استثناء بالكلية والكمال بين الدول كلها لتغيير مناخ العالم العربي ولتغيير جغرافية الدول الإسلامية. وقد تم هذا على الأوراق وعلى الاتفاقات وعلى المعاهدات وعلى الطاولات، بقي تنفيذها على أرض الواقع، وهذه الأحوال تعمل لأجلها وتستعمل لصالحها. إما أن يظهر الإمام المهدي عليه السلام، إما أن يظهر هذا الإمام الجليل الذي سوف يأتي في آخر الزمان، وهو يأتي حتما، وإنه يخرج من الكعبة، وإنه يأتي حتى يجتمع في الكعبة حوله الجيوش المسلمة والطوائف المسلمة والجماعات المسلمة، ومن انضم به فهو مسلم ومن لم ينضم به فهو كافر. فسطاطان، فسطاط الإيمان وفسطاط الكفر، لا فسطاط للنفاق في هذا الوقت. ثم تقع معركة عظيمة، وهذه المعركة تقع في تلك الأرض أو في تلك البوتقة التي هدمت قبل أسبوع. إنها الغوطة، أرض الغوطة، مدينة الغوطة هي التي سوف تقع فيها الملحمة الكبرى، وسوف يجتمع الجيش الإسلامي في هذه الأرض، وينزل عيسى عليه الصلاة والسلام على المسجد في دمشق، ومدينة غوطة قريبة من مدينة دمشق، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم أن الجيش يجتمع في مدينة الغوطة، مدينة تقع قريبا من دمشق. وينزل عيسى عليه الصلاة والسلام هناك في دمشق، وهو يؤم المسلمين في المسجد، إما الجامع الأموي أو ما شاء الله أن يكون الظاهر أنه الجامع الأموي. ينزل هناك ثم يؤم المسلمين، ثم يجتمع حوله جميع المسلمين جيش الإمام المهدي عليه السلام، وهم من الشام يتجهون إلى إسرائيل، يتجهون إلى الشمال، ويتجهون إلى البلدان الأوروبية، حتى يقع قتل الدجال في أرض فلسطين وفي مطار تل أبيب، في هذه البوتقة الأرضية وفي هذا المكان المعين المحدد الذي يقع عليه مطار تل أبيب الإسرائيلي. وهناك يقتل عيسى عليه الصلاة والسلام الدجال. هذا يقع أو ما شاء الله أن يقع، وكل شيء بيد الله. الله قدير على كل شيء. الإنسان متأثر بما يظهر، وهذه طبيعة الإنسان، ومما لا شك في أن هذا علامة الإيمان، لأن ما نراه من أزمات وقلاقل للمسلمين في هذه البلاد إنما هي مبكية مخزية محرقة، بل أنا أقول إنها شاقة على الأنفس المؤمنة، وإنها في الحقيقة قاطعة أكباد المؤمنين. إن الصور والفيديوهات التي تبرز وتظهر على الشاشات وتظهر على مواقع التواصل الاجتماعي لا يكاد الإنسان ليس المسلم أن يراها بكامله. الأشلاء متقاطعة، الصلات بين الأب والأم، العلاقات بين الأب والولد إنما هي في أغرب حال. وإن الأشلاء وإن الصور وإن الأموات والأجساد الميتة ماذا يحدث بها وفي أي هيئة هي، وكيف يكون الولد وكيف يكون المرأة الصبية، وكيف تكون حال الأم وكيف تكون حال الأب. البنت تقول سوف أشكو إلى الله أمر المسلمين، سوف أنتقل إلى الله وأشكو المسلمين إلى الله. الولد ويبكي على فراق أمه، والولد يبكي على فراق أبيه، والولد يبكي على فراق إخوته، والولد يبكي على فراق أخواته، الزوج يبكي على زوجته والزوجة تبكي على زوجه، الأب والأم. كل هذه الصلات التي يفرح بها الإنسان والذي يصل بها الإنسان الآخر لم يبقى في هذه البلاد،
وإن هذه أحوال معظم مدن الشام، المدن الكبرى الغالبية السنية فيها من حماة وإدلب وحلب ودمشق وغوطة وغيرها من المدن الأخرى ريف دمشق، كلها صارت مزبلة إنسانية، مزبلة إنسانية. إن هذه الأوضاع وإن هذه الأحوال التي تقع هناك لا تكاد توصف بالكلمات والتعبيرات، والألفاظ والكلمات والحروف قاصرة عن أداء حرارتها، بل التعبير عن تصويرها، فكيف بأداء حقها؟ إنها غير موصوف باللسان والأقلام، ولكن نرجو الأمل، نرجو الخير من رب العالمين، من الله سبحانه وتعالى للأمة الإسلامية، ولكن هذا الخير منوط بالعودة إلى الله واللجوء إلى الله والرجوع إلى الله والإنابة إلى الله والخضوع والاستكانة أمام الله والتأهل بجميع المؤهلات اللازمة للقوة والسلطان والخلافة الأرضية من الله. ولن يتحقق الانتصار للمسلمين إلا بالتقوى والوحدة، إلا بالتقوى والوحدة، إلا بالاعتصام بحبل الله المتين والاتحاد تحت راية التوحيد. إذا اجتمع المسلمون على ذلك وتوثقت صلات المسلمين كأمة من العرب والعجم، وتوحدت العلاقات بين البلدان الإسلامية والعربية من السعودية إلى تركيا، إذا اتحدت صفوف هذه الحكومات وفي الظاهر لا تتحد، وفي الظاهر لا تتحد إلا أن يأتي الله بالمعجزة والكرامة على يد من شاء، فإنه يقع هذا، وإلا السيناريوهات خطيرة جدا من قبل هذه الدول الكبرى لصالح إسرائيل، لأمن إسرائيل، لأمن اليهود ولأمن المسيحيين والصليبيين الصهيونيين. ما هو الواجب لنا؟ أنا أختم كلامي دون الأخذ بذيل هذا الموضوع الطويل، وهو طويل وطويل، وإذا دخلت في الموضوع سوف يأخذ بالوقت الكثير، فأنا آتي إلى النقطة الأخيرة لكلامي، ألا وهي واجبنا ومهمتنا ومسؤوليتنا. نحن كمسلمين في الهند ماذا نستطيع أن نفعل؟ أنا أقول لكم صراحة لا نستطيع أن ندعمهم بأنفسنا وأرواحنا، هذا يعني غير ممكن تقريبا في الأرض الواقعة. ثم المدد المالي غير ممكن، لا يستطيع المسلمون في العالم الإسلامي كله أن يدعموا هؤلاء إلا عن طريق الحكومات، والحكومات مبارعة على أيدي روسيا وعلى أيدي أمريكا، إنها لا تعمل إلا لصالح هاتين القوتين الكبيرتين اللتان خدمتا إسرائيل. فمال هذه المعاونات يذهب إلى إسرائيل إلا إذا ذهب عن طريق حكومة إسلامية صحيحة، وعن طريق بعثات إسلامية جادة في هذه القضية ومؤثرة في السياسات العالمية، وإلا الدعم المالي لا يؤثر ولا ينفع هؤلاء المساكين والبؤساء. بقي لنا باب واحد وليس لنا إلا هذا الطريق، وهو أقل وأهون وأوجب وأشد واجب على الأمة الإسلامية في جميع الأحوال، ألا وهو باب الدعاء. ندعو الله سبحانه وتعالى لإخواننا المستضعفين المنكوبين المضطهدين في بلاد الشام، في ليالينا وفي نهارنا، في صلواتنا وفي أذكارنا، في خلواتنا وفي جلواتنا، في صباحنا وفي مسائنا. ينفع هذا الدعاء أنفسنا، لأن الله سبحانه وتعالى يرفع البلية عنا بفضل هذا الدعاء، وإلا سينزل نقمة الله وسخط الله ومقت الله
الذين لا ذنب لهم إلا أنهم يؤمنون بأن الله رب واحد، وأن محمدا صلى الله عليه وسلم نبي أخير مبعوث من رب العالمين، وأن الشريعة الإلهية هي الشريعة منارة سبيل للأمة الإسلامية إلى يوم القيامة. إن المسلمين البؤساء المنكوبين الذين يقتلون ويشردون ويهجرون من أرضهم ومن ديارهم وينفون من أرضهم، إنما ذنبهم أنهم آمنوا بالله، أنهم آمنوا بمحمد، أنهم أسلموا بدين الإسلام، والذين يموتون في سبيل الشهادة هذا ذنبهم. فمن سكت على دمهم فإنه مجرم، سواء كانت الحكومات أو كانت البعثات المسلمة والطوائف المسلمة. فعلينا أيها الإخوة، فعلينا أيها الطلاب الأعزاء، واجب أوجب وفريضة ألزم أن ندعو الله سبحانه وتعالى لهؤلاء الإخوان، ندعوهم بالنصر لهم والتمكين لهم، وندعو على الظلمة الفسقة اليهود الفجرة الغاصبين الظالمين الغاشمين من أمريكا ومن روسيا ومن إسرائيل ومن كل القوات. نظام وبشار الأسد دمية لا قيمة لها إلا أنها دمية. نلعن بشار مرة، نلعن أمريكا وروسيا، ونلعن إيران، ونلعن بعد الأديان لخدمة هذه الأفكار العالمية الخبيثة الماكرة آلاف المرات. وهذا حقنا، وهذا حقنا، وهذا حقنا. الله سبحانه وتعالى سوف ينتقم لعباده الأبرياء الذين لا ذنب لهم إلا أنهم آمنوا به. علينا الدعاء، وهذا هو الباب الأخير الذي ليس بعده أي باب. لا يبقى للمسلمين بعده باب إلا أن يدعو الله سبحانه وتعالى أن ينصرهم وأن ينزل الرحمة والسكينة عليهم. الله ليس بظلام، الله ليس بظلام، الله ليس بظلام. الله لا يظلم على مسلم سوريا، الله لا يظلم على مسلم سوريا. المسلمون والعالم الإسلامي يظلم على نفسه بنفسه، ولا معيد ولا مفر ولا نجاة ولا ملجأ ولا منجى من هذه المهالك كلها إلا إلى الله. ففروا إلى الله، ففروا إلى الله، ففروا إلى الله. إني لكم